السلام عليكم، مرحبا بمشاهدينا الكرام عبر قناة أمين كايد. الآن قناتي سوف تعرض عليكم سلسلة جديدة، وهذه السلسلة هي مهمة جدا لكل الناس، لكل المسلمين والمسلمات. عنوانها المبسط في المواريث على المذهب المالكي. سوف أتطرق في هذا العلم المهم، علم يحتاجه كل إنسان، كل مسلم، ألا وهو علم المواريث. سوف نبسط هذا العلم بأبسط شكل ممكن، وأحاول تقريب هذا العلم لأكبر عدد ممكن من المشاهدين. قبل التطرق في الحلقة الأولى من هذه السلسلة، أود أن أشير إلى أن لدي كتاب كما هو معروض الآن. هذا كتابي، عنوانه المبسط في المواريث على المذهب المالكي، الذي قرره الشيخ الفاضل الدكتور عبد الكريم رقيق. وهذا الكتاب ما زال يباع عبر مختلف مكتبات بقسنطينة وجيجة. تمام. الآن من خلال هذا الكتاب سوف أعرض لكم بعض مقتطفات من هذا الكتاب. والموضوع اليوم هو أركان وشروط وموانع الميراث. لكل علم له قواعد وضوابط، فعلم المواريث أيضا له قواعد وضوابط. لنتعلم مع بعضنا البعض هذه الضوابط قبل الغوص فيه إن شاء الله. الآن نبدأ. أول نقطة: أركان الميراث. أركان الميراث هناك 3 أركان. الركن الأول المورث، الثاني الوارث، والثالث الموروث. المورث هو الميت الذي توفي وترك مالا، هذا نسميه في العلم الموارث بالمورث. ويجب أن يكون هذا الشخص قد مات بالفعل، يعني يحكم القاضي عليه بالموت. ثانيا الوارث هو المستحق للإرث بسبب من أسباب الميراث. أي شخص مستحق لهذا الإرث نسميه الوارث. والركن الأخير هو الموروث، والموروث هو المال أو التركة الذي تركه الميت لفائدة الورثة، يعني المال والحقوق، السكن، الأرض، المهم ما تركه الميت يعتبر موروث. تمام. ثانيا ننتقل إلى شروط الميراث. شروط الميراث هناك أيضا 3 شروط. شروط الميراث هناك 3 شروط. موت المورث، يجب أن يتحقق موت المورث حقيقة أو حكما. يعني واحد لم يمت لا نستطيع أن نقول أن هذا ميراث، ولا نطبق عليه حكم الميراث، فيجب أن يكون هناك موت للمورث. حياة الوارث، يعني لما يتوفى المورث يعني الميت، يجب أن يكون الوارث حي، يعني لا يكون هو أيضا ميت أثناء يعني موت المورث. يجب أن يكون الوارث حي بعد موت المورث، ولو بلحظة ولو بثانية. ثالثا، الشرط الثالث انتفاء المانع. راح نتطرق إلى الموانع الميراث. انتفاء المانع يعني عدم وجود أي مانع يمنع شخص معين، يعني وارث معين من الميراث. تمام. الآن ننتقل إلى موانع الميراث، وهي 10. سوف نفصل هذه النقطة الثالثة بأمثلة فيما بعد. نذكر الآن موانع الميراث بشكل مختصر، وبعدها ننتقل إلى الأمثلة. أولا الكفر، فلا يرث الكافر المسلم والعكس. تمام، هذه نقطة مهمة.
ثانيا الرق، أي عبد أو رقيق ما زال مالك لشخص معين، فلا يجوز أن يأخذ ميراث، تمام، حتى يعتق ذلك الرق أو العبد. آه، الرقيق هذا العبد يملكه السيد، عبد المكاتب وهو الذي يكاتب سيده على 1000 دينار مثلا ليدفعها له، فإذا لم يدفعه صار، فإذا أتم يعني دفع ذلك المبلغ صار حرا. العبد المدبر، أي يقول له السيد أنت حر دبر موتي، أي بعد موتي. الولد يعني الجارية يملكها سيدها وينكحها بملك اليمين، إذا ولدت تلك الأم ولدا أصبحت حرة. المعتق لأجل، أي العبد الذي يملكه السيد إلى أجل محدد، يعني هناك شرط، فإذا ما تحقق هذا الشرط أصبح هذا العبد حر. تمام، سوف نعطي أمثلة حول هذه النقطة. النقطة الثالثة، قتل العمد. قتل العمدي، أي شخص قتل شخص آخر عمدا، وهذا الشخص يكون أحد الورثة لديه، لا يمنع من الميراث. مثلا الأب قتل ابنه أو العكس، فلا يجوز أن يرث الابن الأباه والعكس. تمام، إذا قتل ابن أباه أيضا لا يمكن أن يرث الابن أباه. أما إذا حدث قتل خطأ، فلا يمنع الإرث من المال، وإنما من الدية فقط، وبحجب القاتل غيره. وهذه الموانع الثلاث متفق عليها بين المذاهب إجماعا، ومختلف في تفصيلها. المالكية أضافوا موانع أخرى، سبع موانع نذكرها. اللعان، أي أب ينكر ولد، ينفي يعني ولد معين، أو بالأحرى المولود ينفيه الأب، يعني أبوه يقول له هذا ليس ابني، فهذا يسمى باللعان. واللعان لا يعني هو مانع من موانع الميراث، أي أن الولد الملعنة لا يرث أباه. تمام، الولد الملعنة يرث أمه فقط. تمام، يعني يتهم زوجته بالخيانة إلى آخره. الزنا، لا يرث الولد الزنا أباه أيضا، ويرث إلا أمه. شك في موت المورث كالأسير والمفقود، يعني في الحروب ولا شخص سافر في بلد معين يعني انقطعت اتصالات معه لمدة معينة يحددها العلماء، فهنا يدخل شك في المورث، والقاضي يعني يحكم في هذا الموضوع بموت هذا الأسير أو المفقود، ويقسم التركة. ولكن سوف نعطي أمثلة في هذا الموضوع. الحمل يقف به المال إلى الوضع، يعني شخص مات ترك زوجته حامل، فهنا لا يقسم الميراث حتى تضع المرأة ذلك الحمل. تمام، شك في حياة المولود، يعني امرأة ولدت بنت أو ولد، ولكن لم يحدث صراخ، يعني العلامات بأنه حي، العلامات حددوها العلماء، الصراخ، حركة، عطاس، بكاء، المهم هذا الطفل بقي ساكتا، يعني لم يحرك ساكنا، فهنا شك في حياة المولود، فيمنع من الميراث حتى يتأكد من ذلك الرضيع أنه حي ولو بلحظة. تمام، يعني هناك أطفال رضع يلدون ويموتون مباشرة. هنا يحدث الشك في حالة ما إذا لم نسمع صراخ أو بكاء أو حركة، فهنا يدخل هذا الشك. الشك في تقدم الموت المورث أو الورث، يعني هناك شخصين قتلا أو ماتا مع بعضهم البعض، يعني خاصة في الغرق أو تحت الهدم أو حادث مرور،
فهنا لا نعلم من مات أولا، فهناك حكم يعني سوف نتطرق إليه كيف نقسم هذا الميراث. شك في الذكورة أو الأنوثة يعني الخنثى، يعني لا نعلم أن إذا كان هذا الخنثى ذكر أو أنثى، فسوف سوف نتكلم أو نعطي مثال في هذا المجال. الطب يعني ما توصل إليه، يعني إذا ثبت هذا الطب أن هذا الخنثى ذكر فيلحق بالرجال، وإذا ثبت أنه امرأة فيلحق بالنساء. أما إذا لم يفصل في هذا الأمر فهناك حكم نسقطه عليه. تمام. نبدأ بأول نقطة وهو الكفر. أعطيكم مثال. هذا توفي عن يعني ميت، توفي عن ميتة، يعني امرأة توفيت عن زوج وابن. الابن هذا ليس بمسلم. تمام. ما يهمنا هنا في الموانع الميراث كيف نقسم هذا الميراث. قلنا أن الكفر لا يرث. الزوج هو مسلم يرث، وسوف نتطرق في الحلقات القادمة ماذا يأخذ هذا الزوج. الابن ليس بمسلم يمنع من الميراث، يعني يرث في هذه الحالة إلا الزوج. النقطة الموالية الرق. إذا كان هذا الشخص ما زال عبدا فلا يرث. توفيت عن رقيق يعني عبد. الرقيق هذا يمنع من الميراث. المال للميت أو الموروث يحول مباشرة إلى بيت المال المسلمين، يأخذون العصبة. تمام. النقطة الثالثة القتل العمد العدوان أو القتل الخطأ. يعني نعطي مثال. توفيت عن بنت قاتلة المورثة، يعني هذه المرأة اللي ماتت قتلتها بنتها، وهناك بنت أخرى وأب. البنت القاتلة لا ترث، البنت والأب يرثان، وسوف نتكلم في حكم ميراث البنت والأب في الحلقات القادمة إن شاء الله. بالنسبة للقاتل الخطأ قلنا يرث من الإرث، ولكن لا يرث من الدية. كما في هذا المثال يأخذ عصبة بالنفس، ولكن الدية لا يرث منها. تمام. اللعان كما قلنا الرجل الذي يرفض أن يكون ذلك الولد ابنه. دلال رزقت بولد فنفاه أبوه عن نسبه لاتهام زوجته بخيانته. توفي الزوج الذي لعنها، اسمه خالد. بعد شهر تاركا دلال يعني زوجته، خلينا هي ذاك اتهمها بالخيانة، أصبحت الآن ليست بزوجة. دلال الولد الملاعنة، هذا الولد الذي نفاه، الأم يعني مو وباباه الأب. دلال لا ترث، والولد الملاعنة لا يرث، يعني كما يحدث اللعان هذا هو الحكم. الزوجة لا ترث والولد الملاعنة لا يرث. الأب والأم يرثان، يعني باباه ومو. الآن الزنا. توفي عن ولد زنا وأب. تمام. ولد زنا يعني هذا اللي توفي رجل، ولد زنا لا يمنع من الميراث، يعني لا يرث أباه، يعني مش وباباه غير شرعي، ولكن لا يرث. تمام. الأب إذا أب هذا اللي مات يرث عادي. تمام. شك في المورث. أحمد أسر في معركة ولم يعلم أهو حي أم ميت، تاركا زوجها 3 أبناء أب. مرت 3 سنوات من يوم أسره، عمره 49 سنة. الحل: لا تقسم تركته حتى يثبت موته أو يحكم القاضي به كما قلنا. إذا ثبتت حياته فلا تقسم التركة. إذا مات مرتدا يعني كافر فلا يرثون من ماله لاختلاف الدين. إذا مات مسلما فقسمت التركة على الورثة المعنيون. يعني في الحالة الرابعة تقسم بهذا الشكل: الزوجة تأخذ الثمن، 3 أبناء يأخذون العصبة بالنفس، سوف نتطرق في هذه المواضيع لاحقا. الأب يأخذ السدس. تمام. الحمل. توفي عن زوج حامل أب، يوقف الإرث حتى تضع الزوجة حملها. بعد مرور 9 أشهر ولدت ذكر.
هنا ما معنى المنع بالحمل؟ يعني ننتظر حتى تلد الزوجة ذلك المولود، وبعدها نقسم الميراث. الزوجة تأخذ ثمن، الأب يأخذ السدس، والابن هذا اللي زاد يأخذ عصبة بالنفس. الشك في حياة المولود: توفي عن أخ شقيق، أخ لأب، زوجة حامل، بعد مرور 9 أشهر ولدت زوجة ذكر لكن لم يصرخ ولم يتحرك. الحل: إذا طالت المدة ولم يرضع أو يعطس أو يقوم بحركة معينة فيحكم عليه بأنه ميت فلا يرث المولود. يعني هذا المولود كما يزداد على الأقل يتحرك، يعطس، يبكي، يصرخ. يعني إذا لم يقم بهذه الحركات وهذه الأمور فيحكم عليه بأنه ميت. الأخ شقيق يأخذ يرث، يعني خلينا يأخذ عصبة. أخ لأب يحجب بسبب أخ شقيق، سوف نتكلم في هذا الموضوع. الزوجة ترث في هذه الحالة. الرابع: المولود المشكوك في حياته لا يرث، يعني إذا تبين أنه حي فهنا يرث، أما في هذه الحالة فلا يرث. الشك في تقدم موت الموروث أو الوارث: احترق أخوين محمد وعمر معا في بيتهما ولم يعرف أيهما من مات أولا. ترك أخ الأول عمر أب، أم، زوجة، بنت، ابن، أخ شقيق، يعني ابن محمد. والثاني ترك الأخ الثاني محمد ابن، أب، وأم. هنا واش نديرو؟ نحل المسألة رقم 1 ونحل المسألة رقم 2. المسألة رقم 1 هي الأب، الأم، الزوجة، والبنت، وابن الأخ شقيق. كما نقسم عادي، يعني الأب يأخذ هنا السدس زائد العصبة، الأم تأخذ السدس، الزوجة تأخذ الثمن، والبنت تأخذ النصف، ابن الأخ شقيق يحجب. الحل مسألة رقم 2: الأب يأخذ السدس، الأم تأخذ السدس، والابن عصبة بالنفس. تمام. يعني خلاص القول: إذا لم نعلم من مات أولا فهنا يعني نحذفها مباشرة ونقسم التركة كما مذكور. يعني لا نضع محمد ضمن الإرث ونفس الوقت نضع عمر في الإرث. تمام، يعني نحذفهما معا. تمام. 10: الشك في الذكورة والأنوثة، يعني الخنثى. توفي عن خنثى ابن أو بنت، يعني لا نعلم هل هو ابن أو بنت، وأخ شقيق. الآن واش نديرو؟ نضع المسألة كأنه ذكر ونضع المسألة أخرى كأنه أنثى. أولا كأنه ذكر: ابن خنثى يأخذ عصبة بالنفس، وأخ شقيق يحجب، يعني يحجب بسبب الابن. تمام. إذا كانت أنثى بنت الخنثى تأخذ النصف، الأخ شقيق يأخذ عصبة بالنفس. تمام. الآن واش نديرو؟ نهزو الأنصبة تاع الخنثى والأنصبة تاع أخ شقيق. كما قلنا ها 1 و1 نقسمها على 2 يعطينا 1. نضع وأخ شقيق أيضا نجمع 0 زائد 1 يعطينا النصف. تمام. ها الخنثى يأخذ 1 والأخ شقيق يأخذ 0.5. الآن نصحح المسألة لتصبح 3. هذه فيما بعد نتكلم عنها يعني في الحلقات القادمة. نضرب يعني الأصل المسألة في 2 لكي نحذف النصف، يعني 0.5 هذه. 1 في 2 يعطينا 2 و 0.5 يعطينا 1. تمام. الآن نكون قد أنهينا الحلقة هذه وذكرنا يعني الأركان والشروط والموانع. الموانع هي مهمة جدا في الميراث. قبل تقسيم أي مسألة فيجب أن ننظر أولا إلى هذه الموانع. تمام. في الختام تجدون كل معلوماتي حول هذه السلسلة الجديدة التي أطلقتها لكم حول الكتاب المبسط في المواريث. هذا الكتاب يباع بقسنطينة كما قلنا. أولا كما ترون بمكتبة اقرأ الفيلالي. تجدون هذه المكتبة في قدام مسجد الأمير، وهي دار النشر هي التي تشرفت وطبعت لي هذا الكتاب.
وأيضا تجدون هذا الكتاب بمكتبة الشافعي وهو معروف، وقدام آل خليفة، يعني قدام الصوابط، تمام، بوسط المدينة. ومكتبة الشهاب 2000 بطريق سطيف، يعني كما نقولوا طريق سطيف عواطي مصطفى. وأيضا مكتبة هبول، يعني قرب مسجد الكوثر المنشار، تجدون هناك مكتبة قربها، قرب المسجد هذا. أيضا تجدون هذا الكتاب. ومكتبة دارين بالرتبة، يعني مكتبة معروفة هناك بديدوش موعد. أيضا بولاية جيجل هناك مكتبة قليل بالميليا، معروف هذه المكتبة في وسط وسط كما نقولوا سنتر فيل الميليا، تلقاو هذه المكتبة أي واحد يعرفها. معلومات قيمة وتمارين محلولة تجدونها في هذا الكتاب، يعني أنا تطرقت رؤوس أقلام كما نقول، وتجدون في هذا الكتاب معلومات أكثر وأوضح وبتفصيل ممل كما نقول، وبتمارين أيضا محلولة يساعدكم في فهم الموضوع أكثر. في الختام نختم إن شاء الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وتابعوا إن شاء الله حلقات قادمة في نفس الموضوع لهذه السلسلة. السلام عليكم.